لو بصينا على الرسمه ده هو بيقول لك بالظبط هو الميكانيكال فنتيليشن شغال ازاي. انتوا شفتوا هنا دي مثلا السيركوت متوصله خلاص، الجزء اللي متوصل بالبيشنت بالاي تي. طيب انا دلوقتي البيشنت انا ظابطه مثلا الجهاز ده لو كنترول، وانا عايزه ادي ظابطه الفنتليتور ان كل ثانيتين انا هدي مثلا نفس. فايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان كل ثانيتين بالظبط الفالف بتاع الاكسبيريشن بيقوم فاتح، فخلاص مده الثانيتين بيكون قافل، فبيكون قافل فالهواء هيدخل على اللونج، بعد ثانيتين هيقوم فاتح، يقوم ايه سامح بالاكسبيريشن. طيب في ممكن ده يكون مثلا اسينكروني. يعني ايه اسينكروني؟ هو مش سينكرونايز مع البيشنت ممكن يكون عايز ياخد نفس في الوقت اللي متحدد فيه الاكسهاليشن. دي الطريقه اللي بنقول عليها ان البيشنت بيفايت مع الجهاز. فعشان كده في مودز تانية وبدا يبقى في سنسور بيبقى موجود ساعات، في سنسور بيبقى موجود هنا انا بوصله بالظبط عند الوصله بتاعه الوصله يعني بتاعه السيركوت من عند اللي انا بوصلها بالاي تي في سنسور. السنسور ده بيسنس الفلو. يعني البيشنت لو مثلا انا مديه فلو معين مثلا وليكن فلو معين دخل للبيشنت، الفلو ده هو راجع تاني قل، فده معناه ان البيشنت بدأ بياخد، فخلاص كده ده انا الجهاز حس بيه، فهيبدا ان هو يسبورت للبيشنت ويديله الكميه الانف يعني. او عن طريق سنسور عن طريق البريشر. ان نفس الفكره ان لما الحجم بتاع الهواء وهو راجع هيقل، فايه اللي هيحصل؟ البريشر برضو هيقل، فالجهاز هيحس. طبعا انا اسرع للفلو، يعني الاسرع الفلو، لان الفلو الاول هيقل بعد كده البريشر هيقل، فالاسرع للفلو. فاحنا عندنا تو سنسور، في البريشر سنسور، في الفلو سنسور، وفي البريشر سنسور. وده حلو قوي ان هو بيشوف يعني لو احنا جينا اتكلمنا حاجه اسمها البيشنت تريجر. هي دي فكره ان البيشنت تريجر ان البيشنت هو اللي هيبدا النفس. الجهاز حس ان البيشنت هو اللي هيبدا النفس، فخلاص انت خد النفس بتاعتك. غير التايم تريجر انا قلت عليه اللي هو لا انا بادجست بتايم، قلت كل ثانيتين مثلا الفالف ده هيفتح. تمام. طيب الكنترول مودز احنا عندنا اتنين، عندنا فيه الفوليوم كنترول وعندنا فيه البريشر كنترول. الفوليوم كنترول انا بثبت تايدل فوليوم معين، انا بعمل بريسيتنج لتايدل فوليوم. تمام. الفوليوم ده انا عايزاه يدخل، يعني هو هيدخل اللونج. طيب لو عندي اوبستراكشن، لو في اي انسداد، ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان اللي عندي البريشر ده فاريبل، فهتلاقيه زاد، اللي هو البيك انسبيراتور بريشر هتلاقيه زاد لحد ما يدخل لي كميه الفوليوم اللي انا مظبطاها، اللي انا عايزاها تدخل اللونج. تمام. في حاجه هنا، طب انا كنت عايزه اقولها ان البيشنت اثناء اللي هي الانستيزيا، ان احنا دايما الدكاتره او الانسولوجيست بيسجست الفوليوم كنترول فنتيليشن او البريشر ريجوليتد فوليوم كنترول. وفي بعض الفنتيليتورز الجديده بيبقى متوفر فيها برضو نيو مودز زي الاس اي ام في والبي سي في اللي هو البريشر كنترول فوليوم، او البي اس في اللي هو البريشر سبورتد فوليوم. طيب انا ايه اللي بيخوفني من الفوليوم كنترول؟ الفنتيليتور انديوزد لونج انجري. انا قلت ان انا عايزه ادخل الحجم الهواء ده، هدخله حصل اي اوبستراكشن اي حاجه، انا ده شغل بقى البيك انسبيراتور بريشر هيزيد، فالضغط هيزيد، فبالتالي البيشنت ده عرضه ممكن يحصل مثلا باي تروما، وده بيبقى سيفير انفلاماتوري ريسبونس بريديوس من اللونج من اللونج نتيجه الميكانيكال فنتيليتور او الضغط العالي. طيب انا ايه المودز اللي انا احب اظبطها او الفنت سيتنج اللي انا محتاجه ان انا اظبطها البيشنت فوليوم كنترول؟ طبعا تايدال فوليوم، ريسبيراتوري ريت، البيب، الاكسجين كونسنتريشن، الاي اي ريشيو، الانسبيراتوري تايم، البوست تايم، احنا قلنا البوست تايم شرحناها، الانسبيراتوري تايم، وده عايزه اقول لكم ايه اللي هو الوقت اللي اثناء الانسبيريشن لحد ما اوصل للبيب اللي هو البيك انسبيراتوري بريشر، وتريك فلو وتريك بريشر. ايه التريك فلو والتريك بريشر؟ هنا هتلاقوا فيه لاين ازرق رفيع كده متوصل بالتيوب، وفي لاين تاني شفاف كده. ايه دولت؟ دي سنسور. انا عندي تو سنسور، عندي فيه سنسور للفلو وسنسور للبريشر. تمام. يعني ايه
الهواء وهو داخل لو نقص، يعني انا داخل من السيركت بتاعه الانسبيريشن كميه معينه، الجهاز حس بيها انها نقصت، انا مدخل مثلا 60 لتر بير مينت، تمام، رجع من الجهاز 40، معنى الكلام ان البيشنت اخد 20، تمام، يبقى كده البيشنت بيتريجر. طيب البريشر انا لما الحجم يقل، الحجم الغاز جوه التيوب السيركوت يقل، فطبيعي ان البريشر كمان هيقل، ففي سنسور بيقيس لي، بيشوف لي هيبدا يحس هيبدا يحس بالفلو بالبريشر. انا هنا بظبط البريشر من -20 لصفر، والفلو بيبقى دايما فوق الصفر، تمام. البريشر كنترول فنتيليشن، هنا البريشر كنترول، فخلاص اتفهمت بقى ان انا البريشر بتاعي ثابت، انا هظبط البريشر والمتغير الفوليوم، يعني لو في مثلا انسداد حاجه مسدوده، فمش كل الفوليوم اللي انا ادجست ليه هيدخل، تمام، لان كده معنى الكلام ان الفوليوم هيبقى فاريبل، لكن الثابت عندي واللي انا مظبطاه هو الايه، هو البريشر، بس باختصار. ده مود الاسيست كنترول فنتيليشن مود، ده مثلا انا ببقى ظابط ان كل ثانيتين مثلا انا هدي نفس، تمام، فالانسبيراتوري فالف بيفتح والاكسبيراتوري فالف بيقفل، وبعد كده بيقفل كل ثانيتين وبعدين يرجع يفتح تاني، تمام. طب لو البيشنت تريجر، لو البيشنت هو اللي بدأ النفس، ايه اللي بيحصل؟ بيقوم هو الجهاز مديله الفوليوم اللي ايه، موصل له بنفس الفوليوم اللي انت ظابطه عليه. طيب كل ما البيشنت بيتريجر يقوم مديله نفس، كل ما البيشنت بيتريجر يقوم مديله نفس، دايما شايفين كده الدنيا منتظمه، انا عندي نفس كميه الملي اللي الجهاز ظابطها، فده طبعا يعني يدخل في هايبر فنتيليشن، البيشنت عمال كل ما يبدا مفيش، هو مش ظابطه، بعكس الاس اي ام بي البيشنت الجهاز سايب البيشنت يتنفس، خد مثلا 20 ml، خد 30 ml، على حسب قدرة البيشنت ما هيتنفس، والجهاز بيبدأ ان هو سينكرونايز مع البيشنت، يعني البيشنت بدأ ياخد خلاص متزامن معاه، يبدأ الاكسبيراتوري فالف يقفل، عايز يعمل اكسبيريشن فالاكسبيراتوري فالف يفتح، البيشنت انا طبعا ظابطه البوز، لو البوز التايم اللي انا ظابطاه عدى الوقت المحدد، يبدأ ان الجهاز يقوم مديله هو نفس بالفوليوم اللي انا ظبطاه على الايه، على الجهاز، هو ده الايه، الاس اي ام في سينكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، وده بيعالج الهايبر فنتيليشن. البيشنت لو دخل مني في هايبر فنتيليشن في الاسيستنت كنترول، انا ممكن انقله على اس اي ام في، او ان انا ادي البيشنت سيداتيف، هدي البيشنت على حسب الجول اللي انا حاطه البيشنت فيه عليه من الاول.